مهندسين الفخمين، ورجعنا لكم بالجزء الثالث من تصميم نظام اوف جريد. طبعا المحاضرة الماضية حكينا عن تصميم نظام اوف جريد، وعملنا تطبيق نظري كامل عن نظام اوف جريد، وشفنا النتائج كيف طلعت معنا، كم عدد البانل، كم عدد الباتري. شفنا كمان عملنا كمان شرح كامل عن النظام اوف جريد وعن طريقة عمله. طبعا فضل الفيديو ان شاء الله راح نبلش تصميم نظام اوف جريد، نطبق النتائج اللي طلعت معنا نظريا على برنامج البي في سيست، ونشوف النتائج كاملة، ريبورت كامل عن الموضوع. بداية إن شاء الله راح نعمل بس مراجعة بسيطة للنتائج اللي طلعت معنا نظريا على البرنامج. زي ما قلنا أول إشي اللي حسبنا التوتال كونسومشن، اللي هو طلع معنا 261,660. ثم قلنا بنحسب التوتال وات اللي هو طلع معنا 40,710 قلنا. ثم بنحسب الانفرتر. الانفرتر عبارة عن قلنا ضربنا التوتال وات في السيفتي فاكتور، فطلع معنا سايز الانفرتر وهو طلع معنا 50 كيلو. ثم قلنا بنحسب الكباسيتي، قديش أنا بدي كباسيتي بطاري سايزنج، ثم بقسمها بطلع على البطارية اللي أنا اخترتها، فبطلع معي اللي هو مجموع. قلنا البطاري زي ما احنا شايفين طلع معنا 211 بطارية. ثم حسبنا قديش نمبر اوف سيريز اللي هو طلع معنا 4 سيريز، وحسبنا نمبر اوف برل فطلع معنا 53 برل. ثم اللي هو قلنا حكينا اللي بنحسب انفرتر انبوت، ثم اللي هو عندنا باتري انبوت، ثم شارج كنترولر انبوت، ثم بعد هيك بتيجي عندي عملية بحسب البي في بانل. لما نيجي نحسب البي في بانل زي ما قلنا لما بناخذ الشارج كنترولر انبوت، هي عملية قلنا عكسية، بنبلش من اللود ثم نرجع عكسي. ثم قلنا ضربناه بالسيفتي فاكتور في البيك سن اور، قدرة البانل اللي احنا اخترناه قلنا طلع معنا 224 بانل. ثم بنحسب اللي هي نمبر اوف سيريز، واللي بناخذ قدرة البانل اللي عندنا قلنا بنقسمها على الاي شورت سيركت. ثم بناخذ الرقم اللي طلع معنا عدد البنين نقسمه على السيريز، فبيطلع معنا نمبر اوف بارل. وهسه طبعا بقولنا بعدها ثم نحسب الشارج كنترولر، ثم هسه بنذهب نروح للبرنامج ونتعرف. راح يكون طبعا هذا الفيديو هو شرح بسيط كامل عن البرنامج، لكن ما راح نتعمق في شغلات كثير بحيث يكون الفيديو قصير وسلس. طبعا زي ما قلنا هي واجهة البرنامج. أول خيار نخش فيه عندي برايمري ديزاين، واللي هي مرات لما يجي عندي مشروع مثلا بدي أعرف نتائجه سريعا، أو يعني بدي أعرف لمحة عنه، وهو يعني كمان للناس المبتدئة بدها تخش في التصميم تستخدم برضه البرايمري ديزاين. هسه احنا عندنا المشروع اللي اجي اصمم مشروع باك بس اللي هي على بروجكت ديزاين، فبطلع عندي خيارات اللي جريد كونكتد واللي هي مقصود فيه اون جريد. ثم طبعا نرجع بس نشير الشاشة. طبعا فوق بيطلع عندي الجريد كونكتد زي ما احنا شايفين اللي هو مقصود فيه اون جريد، ثم ستاند الون مقصود فيه اوف جريد. في عندي ديزاين البامبينج، وفي عندي دي سي جريد. طبعا نحن نظامنا اوف جريد زي ما حكينا، فبنكبس على ستاند الون، فبتظهر عندي هاي الشاشة. هسه زي ما قلنا اول اشي الفايل نيم بدي بسميها الفايل نيم من المشروع، ثم اللي هو بسمي شو اسم المشروع عندي، ثم باجي بحدد مكان المشروع. قلنا اللي هو عن طريق الماب، إما بتكون عندي محفوظة وإذا مش محفوظة بعمل نيو. بدخل زي ما قلنا، إذا بترجعوا للفيديوهات السابقة كنا حاطين شرح بسيط في النظام أوف جريد ولا كيف ندخل. طبعا هسه رح نرجع كمان نعيد لكم إياه بشكل سريع ومبسط. زي ما قلنا اللي هي بنكبس على نيو، فأنا بدخل إما عن طريق الماب، بدخل اللوكيشن تبع الموقع اللي أنا بدي أصمم عليه، أو إما بدخل إحداثيات النظام زي ما هو موجود عندي هنا. بدخل اللاتيتود، الإيست والنورث عفوا، والإيست واللاتيتود والتايم زون والكانتري، وهنا اللي هو الاسم كامل، وباخذه عن طريق مترو أو ناسا. يعني في عندي أكثر من خيار، قلنا بنكبس عليه أوكي، فبتلاقيه موجود. نحن طبعا بما انه عندنا موجود عندنا اصلا محفوظ مسبقا، فكل اللي علينا بنكبس على السيرش، فبنكبس على عمان، نعطي اوكي، فبقول لي ديفولت. طبعا احنا اخترنا واحد ثاني ما اظن، نكبس عمان.
طبعا طلعت معي، أيوة بالضبط. هي زي ما كنا شايفين عمان جوردن، أنا محط الإحداثيات اللي هي تبعت النظام، ساعتين ارتفاع، الإيست النورث كاملة موجودة. بس نحن هاي مدخلينها، فبظهر عندي هاي أول الشاشة، تظهر اللي هي عندي الأورينتيشن، اللي هي بحدد أنا الأورينتيشن زي ما قلنا. أول شيء كمان صحيح، قلنا بعد ما دخل إحداثيات النظام قلنا لازم نعمل سيف للنظام عشان أبلش فيه. بعدين اللي بخش على الأورينتيشن، بحدد أنا زاوية الميل وشو نوع زي ما بقول المنشأ أو اللي أنا بدي أصمم عليه البناء، اللي هو بكون عندي مثلا هنجر تو اكسس، او عندي فلات على الارض، او إنه على منشأ سطح، والفلات نفس الشيء تقريبا. حتى بكون عندي اكثر من خيار زي ما احنا شايفين. في عندي تراكنج هوريزونتال اكسس بالايست والويست، تراكنج فيرتيكال اكسس، تراكنج سن شيد. في عندنا تو اكسس اللي هي تراكنج بلانس، اللي هي في عندنا تو اكسس اللي بيكون عندي هاي على محورين. في عندي تراكنج تو اكسس بين النورث والساوث، وفي عندي تو اكسس بين الايست والويست. طبعا زي ما قلنا احنا قلنا فلات عنا، فنحن بنشوف اول اشي. يقول زي ما حكينا اول اشي اللي هو الزاوية، زي ما احنا شايفين مثلا بعطينا هنا قد ايه راح يكون في لسز مثلا عندي الزاوية هاي، فبحاول اشوف. طبعا في لها طريقة اللي هي حسابية عشان لما اجي احسب الزاوية، لكن احنا ما حسبناها، فانا ببين عنا يعني لما نيجي مثلا نلعب بالزاوية. طبعا قلنا نحن بدنا اياها لسنة كاملة، في عندي بالصيف، في عندي بالشتاء، سواء بدي اشغل النظام. طبعا هنا معطينا على 29، شوف نرجع نحط 30. طبعا هيك على 30 مش معطينا لسز، فبنكبس اوكي، ثم بندخل على يوز. طبعا هنا اللي هو زي ما قلنا، لما اجي اصمم انا لازم اعمل جدول وادخل عندي عدد الاجهزة الموجودة، وشو انواع الاجهزة، وكم استهلاك لكل جهاز، وقديش انا بستخدمه. يعني على سبيل المثال في عندي المشين مثلا، أنا بستخدم عندي 5 ماشين في المنشأة أو في البيت، يعني بغض النظر. فأنا بدخل قديش. طبعا هنا ننتبه لها الشغلة، في عندنا هاي محطوطة في الكيلو وات وليس بالوات. لما أجي أدخلها غير الخيارات الثانية محطوط عندي بالوات. يعني اير كونديشن عندي كان 1500 واط، بدخل 1500 واط، لكن بالكيلو فهو بدخل واحد اللي هو بحولها بقسم على 1000. ثم بدخل اللي هو عندي قديش استهلك أنا، كم ساعة بستخدمها في اليوم. في اللي عندي إحنا 5 ساعات ونص زي ما إحنا شايفين. بدخل كل منشأة قديش أنا بستهلكها اور بير داي. طبعا لازم يعطيني صح بعد ما أدخلها، لازم كل وحدة تعطينا عليها صح. بعد ما نخلص هاي العملية ندخل البرنامج، ندخل هاي الداتا، فبنروح ندخل قديش عدد ساعات لكل جهاز من هان برضه. يعني إذا أنا دخلت مثلا على سبيل المثال اللهم 8 ساعات، باجي بدخلها أنا بحط 8 ساعات عشان يعطيني أوكي عليه من نفس السيستم. طبعا هنا كل مربع بشكل نص ساعة. أنا شايفين طبعا هنا ملخبطات. على سبيل المثال خلينا نحكي على هنا الأوبن عندي، هنا 3 ساعات. زي ما احنا شايفين إن كل مربع نص ساعة، فهو عبارة عن 6 مربعات عندي، كل واحد نص ساعة، فبطلع عندي 3 ساعات. طبعا بعد ما وبندخل، طبعا نعطي اوكي، بعدين بنرجع لي بندخل كم انا بدي البطاريات كفي استهلاكي. زي ما هو موجود عندي 6 ساعات. طبعا احنا خلال السنة كاملة بنكبس اوكي، ثم بنروح على السيستم. اول ما ادخل على السيستم بحدد اللي هي فولتية النظام عندي، قديش فولتية النظام موجودة. طبعا هسه بنشيلكم بنفرجيكم الشاشة أوضح كاملة. زي ما احنا شايفين هنا معطيني فولتية النظام. في عندي كمان أنا قديش طلع، قلنا 50 كيلو. في عندي بحدد اللي قديش البانل، شو نوع البانل اللي عندي موجودة، وقد ايه قدرة البانل. طبعا إذا مش موجود الداتا شيت عندي البانل، إذا ما لقيتها بدخلها أبك بس أوبن، وبدخل اللي هن فاهم جديدة، أو عن طريق التولز الموجودة، أو ما تخش على البرنامج. ثم هو بحدد الشارج كنترولر بتقدر تحدده تلقائي، فهو بعطينا مثلا حددته تلقائي ماكسيموم. طبعا قلنا أكثر من نوع اللي هو ماكسيموم باور بوينت تراكنج. طبعا هو حدد لي إياها 1000. عندي 1000 واط في 48 48 فولت عفوا،
برينج بين 555 أمبير ل 1612 أمبير. ثم اللي هو بحدد نحن زي ما قلنا طلع معنا البانل اللي هو 39 بانل، في عنا في 6 بارل. ثم اللي هو بحدد عندي البطارية. طبعا أنا معطيلي زي اللي هو زي معطيني إنه في عطل، في عنده أوفر في البانل اللي أنا حاطه. طبعا السر من عندي كل شيء. طبعا البطارية اللي زي ما احنا اخترناها، احنا قلنا البطارية اللي اشتغلنا عليها وحلينا عليها النظر اللي هي 12 فولت، الكباسيتي تبعتها كانت اللي هي 190 زي ما احنا شايفين هنا، 190 اللي هي الكباسيتي تبعت البطارية. ثم هسه بحدد أنا طبعا نحن عندنا طلع سيريز 4، ولكن البارل طلع عنا اللي هو طبعا أعطاني هيك لحاله لأنه في عندي زي ما قلنا أوفر. فأنا بحدد البطارية اللي طلع عندي 35 بطارية، 53 عفوا بطارية. تمام. طبعا هذا نحاول نقلل بالليل بحيث انه عشان يروح المسج، فهو عندنا عنده اوفر في السايز. طبعا هاي اكثر مشاكل بتواجه المصممين، يكون عنده اوفر في السايز. ولكن ما بضر اذا كان معطيني حجم كبير، بكون في عندي كلوسز بيأثر، يعني زي ما بقولوا اذا كنت عامل تصميم اكبر من اللازم، يعني ما اعطي شغلات زياده اكثر من اللازم، بكون عندي ساعتها بتكون مشكله كبيره. وهنا بتبين شطارتك انت كمصمم، بحيث انه تعرف تتعامل مع اي مثلا زي قلنا زي هيك مسج، تعرف تتعامل. طب ليش هيك طلع عندي، تعرف تحلل. طبعا وفي عندي بيك اب اللي هو انا بدخل في البرنامج اللي هو في حال عندي جنريتر. يعني تقريبا اغرب اكثر الانظمه مثلا على سبيل المثال لما تكون مركبه نظام بطاريات، انه في حال ما كفاها، وهذا غلط. انت لما تيجي تصمم نظام بدك تصمم بناء على كثير شغلات بحيث انه تكفيه كامل. طبعا في ناس بحطوا اوبشنال اذا في حال على سبيل المثال انه ما غطى، بكون بيشتغل الجنريتر ولكن لفتره قصيره، مثلا على سبيل المثال مثلا يوم او نص يوم. مو بتكون مشكله صحيح يعني صراحه، لكن المفروض انا ما احتاج جنريتر، ولكن انا بستخدمه في حال يعني في كمستشفيات مثلا على سبيل المثال كان استخدمتها. ممكن بسبب الضغط مثلا انه اخلص انا استهلاكي كامل. فبكون عندي بحيث انه طبعا اجهزه مستشفى ممنوع الجهاز مثلا يطفي ممنوع يطفي. فبكون اوبشن جنريتر انه بيشتغل دايركت اذا في حال فصلت عندي الكهرباء. وهي طبعا بستخدم كمان برا، يعني كمان كي نحكي في الصحراء لما اجي مثلا اصمم نظام بطاريات زي هيك، فبكونش عندي مرجع اخذ كهرباء فيها. دائما بكونوا ضايفين جنريتر. فبكبس اوكي بعد ما خلصنا هيك، بكبس اوكي على النظام، واللي هو بعمل طبعا برجع بس بشارككم الشاشة، اللي هو بعمل رن سيميوليشن للنظام. زي ما قلنا هو معطيني مسج انه انا في عندي اوفر صراحة في البانل، انه انا معطي بزيادة، فبدي ارجع اراجع حلي. تقعد تراجع وانا ببين المهندس الصح. لما تيجي تعرف تحل زي هيك مشاكل، فبحط اوكي نيو، اوكي نسيب عندي الريبورت. ثم بطلع عندي هسه ريبورت ببين النتائج كاملة. فصراحة الموضوع كثير سهل، يعني هو الموضوع طبعا أنا يعني ما غطيتش كثير جوانب، حكيت بشكل مبسط وشرحت بشكل سريع عن النظام صراحة. لكن بسبب إنه ما بدي أطول عليكم في الفيديو، يكون الفيديو قصير ولكن بشرح مبسط. ولكن إذا حابين تعرفوا أكثر أعمل فيديوهات أكثر عن الموضوع، اكتبوا التعليقات وما في أي مشكلة، بنحكي بشكل أكبر وأوسع عن النظام. زي ما قلنا هي بيطلع عندي ريبورت كامل عن نظام أوف جريد كاستهلاك، وقديش أنا راح أسحب، وقديش من البطاريات، قديش راح يكون عندي لوسز، وكل شيء بيكون موجود في النظام. وزي ما قلنا كمان بكون حط لي جدول أنا كم عندي، كم جهاز، شو أنواع الأجهزة، كم عددها، قديش بتستهلك، قديش أنا بستخدمها كم ساعة في اليوم زي ما احنا شايفين. قديش عندي كل واحدة قديش لحالها، طبعا غير التوتال. بكون حاط لك كل واحدة كمان منفردة لحالها قديش تستهلك، اللي بضرب عددهن في الباور كم ساعة، فبطلع لحالها بطلع قديش اللي بتستهلك.
زي ما احنا شايفين، فهذا ريبورت كامل مفصل قديش في عندي ريسورس في النظام. بعطيني كمان تقرير زي ما احنا شايفين، شهر كامل محطوط عندي نتائج لشهر كامل، وبعطيني كمان كل شيء عن النظام زي ما احنا شايفين. يعني هذا طبعا عملت أنا بشكل سريع، ولكن لما أجي أصمم لازم كثير أشتغل على الموضوع هذا. ولكن أنا زي ما قلت لك عملت يعني كان بشكل مبسط الموضوع، لكن عشان أبين كيف لما تيجي تصمم يعني لازم يكون عندك فكرة عن كثير مواضيع. زي ما انت شايف بعطيني أنا حلو، أنا بعطيني قد بريبورت في قد شو عندي لوسز في الأنظمة وشو عندي، أعطيني بشكل كامل نكمل على الموضوع. بهيك انتهت المحاضرة، واستنونا بالمحاضرة الجاية إن شاء الله راح تكون عن تصميم الديزاين بامبينج سيستم. أول موضوع راح ينطرح يكون، طبعا ما حدا عمره طرح هذا الموضوع، إن شاء الله راح أطرح هذا الموضوع، راح يكون فرض مقسم على محاضرتين. الموضوع كثير مرتب وحلو، وإنه تزيدوا خبرتكم العملية فياته كنظريا وعمليا في الموضوع. ويعطيكم ألف عافية. السلام عليكم.